من ضمن محتوى كورس ال HVAC في بيت المهندسين، والنهارده بنتكلم في الحلقة الثانية اللي هي الداتا كوليكشن. في الحلقة الأولى اتكلمنا فيها ازاي بنقرا اللوحات المعمارية، وازاي ندخل جوه تفاصيل اللوحة المعمارية ونعرف نقراها، وازاي نكود اللوحة لو اللوحة عندي مش متكودة. النهارده هنتكلم على الداتا كوليكشن. على سبيل المثال لو رحنا للسبيس رقم 1 اللي هي الويتنج اريا اللي هي الجي اف 001، لو هنتكلم النهارده ان انا عايز اعمل داتا كوليكشن للسبيس زي ديت، فلازم ابص لحاجات مهمه جدا في شغلنا. اول حاجه المساحه بتاعت الغرفه عندي قد ايه، يبقى دي رقم 1. النقطه رقم 2 الحوائط المعرضه للشمس عندي اتجاهاتها ايه، واتجاه الشمال شكله عامل ازاي. هل هنا الحيطه دي في اتجاه الشرق ولا في الغرب ولا في الشمال ولا في الجنوب، لازم اعرف اتجاه الحيطه وكذلك مساحتها. الحوائط الغير معرضه للشمس، دي حيطه اهي، دي جنبي جار، فدي اسمها وول بارتيشن زي ما حضراتكم شايفين. فالحيطه دي مساحتها عندي قد ايه، دي من ضمن الداتا كوليكشن. عدد الاشخاص اللي موجودين جوه السبيس عددهم قد ايه، ده من ضمن الداتا كوليكشن. طيب الاكتيفيتي بتاعت الاشخاص بيعملوا ايه، يعني حركتهم شكلهم عامله ازاي، هل هم ويتنج ولا هل هم مثلا في جيم، فاكيد الاكتيفيتي هتكون متغيره. من ضمن الداتا كوليكشن اللي احنا بنطلعها هي الارضيات، مساحه الارضيات زي ما قلت في البدايه. بس هل انا تحتيه دور تاني، يعني هل مثلا انا دلوقتي بتكلم على الجراوند فلور، هل تحتي مثلا بيزمنت ولا انا سلاب فلور اون جريد، انا على مستوى الارض. فبالتالي دي من ضمن الحاجات اللي لازم حضرتك تعرفها، ودي هنعرفها واحنا بنقرا في الاليفيجن للمبنى ونشوف الادوار ومين الادوار اللي تحت الارض ومين الادوار اللي فوق الارض. هنتكلم برضو عن الاجهزه الكهربائيه، وهل في اجهزه كهربائيه هنا موجوده، وكل الاجهزه الكهربائيه الموجوده لو هي موجوده فعلا الهيت ديسيبيشن بتاعها قد ايه. من ضمن الداتا كوليكشن برضو اللي حضرتك بتطلعها جوه السبيس هي الاضاءه، ايه نوعيه الاضاءه اللي موجوده وكم واط، لازم برضو من ضمن الحاجات اللي احنا نعرفها كداتا كوليكشن. في حاجات كتير طبعا بنشوفها بس مش هنطول عليكم، ولكن الداتا كوليكشن في بيت المهندسين لما نبتدي نشتغل عليها بنمسك سبيس، ولما نمسك سبيس نبتدي ان احنا نطلع الداتا اللي جوه كل سبيس، واي معلومه احنا مش عارفينها بنبلغ بيها المهندس المعماري. على سبيل المثال دي حيطه مثلا اهي، حيطه معرضه للشمس، الديتيلز بتاعتها ايه. دي حيطه وول بارتيشن، الديتيلز بتاعتها ايه. يعني على سبيل المثال، وهنتكلم كده في الحلقه الثالثه وبس بشكل مفصل شويه، دي حيطه خارجيه معرضه للشمس، لو هي عباره عن طوب احمر وواخده طبقه محاره داخليه وخارجيه، هل كميه الحراره بتاعتها هتكون زي ما يكون عندي حيطه معرضه للشمس عباره عن كونكريت بلوك وعزل 4 بوصه وجيبسون بورد؟ اكيد لا طبعا. عشان كده الداتا كوليكشن من الحاجات المهمه جدا اللي لازم حضراتكم تشتغلوا عليها في البدايه قبل ما نشتغل في اي تفاصيل في التصميم. شكرا ليكم، والحلقه الجايه هنبتدي نتكلم عن تقدير الاحمال الحراريه وازاي بنقدر الاحمال الحراريه وايه البرامج اللي احنا بنستخدمها. شكرا ليكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.